Tanami Saudi Ureno. Oh, tanaman din. Apin din tanaman din matibekin pali ano. Amor. Amor. Baka papaba. Wow. Doldo ting appointment. Bakal. Siya ka mabilis, siya ka minute. Baka live. Wala, joban ka no. Mag-text siya rin ka no kaya. Oray pa ako ng Wala pa schedule ito mer. Sa ano? Kay Joban. Oh, Mag-text siya rin kaya. mga text. Saan ka pa na itami ito pa schedule ka naman eh. Parang Hindi sa manuala. oran eh. Dito na kami COVID. sa entrance ng COVID-19. Appointment. Entry will be appointment. Sa'yo, Jowa parking. Yes. Ano, Jowa parking? Ayan guys, nandito na kami sa vaccination area. Ayan guys. Pasok na kami sa loob. يسألون يحاولون بطلع منها أي إجابة، ماكو أي فائدة. بعد أسبوع تم الإفراج عنها ورجعت إلى بيتها. أول ما دخلت البيت ولا باب بيتها مخلوع، وكأن في واحد داش البيت قالب الدنيا، قاعد يبحث عن شيء أو يحاول إنه يسرق، لكن ما عثر على أي شيء. وبما إنه ما حصل شيء من السرقة، زوجة عبد الكل ما تكلمت، قالت شنو يبي يسرق يعني؟ وبعدين احنا عندنا خير مخبينه. ما بلغت ولا تكلمت. قالت الكلام هذا حق منو؟ حق اخوها اللي حضر بعد الافراج عن اخته، وقالت له السالفه ان في واحد داش البيت عندي واثناء ما كنت انا في التحقيق، الظاهر يحاول انه يسرق، ما عثر على شيء. فقام هذا اخوها رايح راد على بيت اخته اللي هي زوجة عبد الكريم، ولا حتى بلغته ان عبد الكريم قبل لا يموت عثر على كنز. الحين اللي قتل عبد الكريم هو نفسه اللي استغل فترة احتجاز زوجته علشان يبحث عن الكنز، اللي هو منو؟ احمد، اللي من الاول عارف ان عبد الكريم حصل على كنز، لكن ماكو فائدة. المهم، بعدها بكم يوم ويجي اخو زوجة عبد الكريم يزور اخته كالعادة. دخل البيت ما لقاها، يدور يدور، دخل المطبخ ولا هذه اخته مشنوقة، معلقينها من رقبتها طبعا بالحبل على شباك المطبخ. قام عاد Mabilis kaya nila ng Pilipino. اخته، واستدعوا رجال الامن، ويوم حضروا وكانت الصدمه الثانيه. تو قبل اسبوع شوي ميت زوجها بنفس الطريقه، والحين زوجة عبد الكريم مشنوقه. منو اللي له علاقه؟ قالوا بس اقرب واحد واللي كان يتردد على زوجة عبد الكريم اخوها. القوا القبض على الاخو مع انه هو اللي مبلغ، وكذلك القوا القبض على منو؟ Pantaloting karaim daw yun ako. Balo na tarandaman. Ani mugla. يوم استدعوه قالوا له اخوك توفى مشنوق، احنا في البدايه كنا نعتقد انه انتحر، لكن كذلك زوجته كانت متاكده ان في واحد قتله. والان Bisko kaya. زوجته نفسها مقتوله بنفس الطريقه، واحد شانقها. شلون؟ قال والله انا مالي علم بالموضوع، وشنو العلاقه ومنو تعتقد وراء السالفه؟ قال ابدا ما اعرف. احجزوا اخو عبد الكريم واخو زوجة عبد الكريم. تكلموا تكلموا، ابدا ما. House. Ayan. Good luck sa mga magpapabaksin pa. Sana dyan nagpabaksin na rin kayo. Yung mga nasa Pilipinas, ayan, good luck, guys. Mega mega shoutout sa inyong lahat dyan. Bye bye.